حتى الحاجات الوحشه اللي انا كنت فاكراها وحشه ما طلعتش وحشه اصلا. في ظاهره كده بتحصل كل فين وفين، لما ممثل او ممثله يظهروا فجاه تلاقي بقى كل الناس بتتكلم عنه، مش بس عشان موهوب، لا عشان في حاجه مختلفه. الحاجه دي هي ايه؟ الكاريزما اللي هي قادره تخطف عينك من اول لحظه وتخليك منتبه مع الفنان ده. الحلقه دي عن واحده من اكتر الممثلات في جيلها عندها كاريزما. الحلقه دي عن جيهان الشماشركي اللي عملت كام عمل وفجاه بقت ترند والناس كلها بتتكلم عنها، وفي فتره قصيره جدا وبأعمال تتعدى على الصوابع قدرت تبقى واحده من اكتر الممثلات اللي الناس حبتها وتعلقت بيها. جهز مشروبك وتعالى نجيب الحكايه من اولها. عشان نفهم سر تميز جيهان لازم نرجع لورا شويه ونشوف هي جايه منين. جيهان مش خريجه معهد فنون مسرحيه ولا دخلت الفن بالوسط ولا اصلا كان بتجري ورا الكاميرات من صغرها. جيهان كانت عايشه حياه تانية خالص. واحده قعدت 15 سنه من حياتها في تصميم المجوهرات الهاند ميد. ايوه، كانت فنانه بتشتغل بايديها، بتعمل حاجات اورجانيك من الفضه واحجار كريمه ونص كريمه. وعشان تفهم شخصيه جيهان اكتر لازم تعرف عشان توصل يبقى ليها ورشتها الخاصه وافقت انها تشتغل في ورشه تعمل شاي وقهوه وتتعلم من الصناعيه، وما كانش عندها مانع تفضل واقفه في الكورنر طول الوقت تتفرج عليهم عشان ما كانش فيه كورس ليها. والكلام ده قعدت فيه 9 شهور، وده علمها حاجتين. الحاجه الاولى انها تبقى صبوره جدا ومش مستعجله في خطواتها ودرسها كويس، والحاجه التانية انها لما تحط حاجه في دماغها هتفضل وراها وتعملها. طب كل ده بقوله ليه؟ عشان نمسك مربط الفرس. الشغلانه دي ما كانتش مجرد بيزنس خاص، دي كانت هوايتها اللي حولتها لاحتراف. شغلانه تعلم الصبر والدقه والاهتمام بالتفاصيل الصغيره اللي محدش بياخد باله منها. بتعلمك ازاي تحس الماده اللي في ايدك وتطلع منها حاجه جميله. ده معناه ايه؟ ان حسها الفني موجود من الاساس، متكون على نار هاديه. فلما قررت تدخل التمثيل ما دخلتش وهي صفحه بيضاء، دخلت وهي معاها مخزون من الاحساس والقدره على فهم التفاصيل الدقيقه في النفس البشريه. واللي دارس تمثيل هيفهم ان دي من اهم ادوات الممثل، هي الإحساس والقدرة على فهم التفاصيل الدقيقة للشخصية. وعشان كده أداها كان فيه صدق وإحساس من أول مرة مثلت، رغم إنها شافت إن أول تجربة ليها في مسلسل لعبة النسيان كان تمثيلها بشع. رغم إنك لو شفت المشهد الوحيد اللي ظهرت فيه هتلاقي إنه كان عادي، لا هو حلو ولا وحش، بس الحاجة اللي هتاخد بالك منها إنك عمرك ما هتصدق إن ده أول مشهد ليها في حياتها. تقسيم الجمل مظبوط والتعبيرات مش وحشة، بس برضه ده ما خلاش المنتجين يشوفوا فيها إلا البنت الجميلة اللي دخلت الوسط الفني. فكانت الادوار كلها لا هي وحشه ولا هي حلوه، واحده بتأدي المطلوب منها زي ما اتطلب. فتلاقي ادوارها ما علمتش معاك بس انت مبسوط انها موجوده في العمل. بنت جميله بتطلع تعمل المطلوب منها مش اكتر، وبتتنسي بعد نهايه العمل. ولما يجي سيره العمل ده مش بتفتكر انها كانت موجوده من الاساس، زي حكايه بنات 5، بين السماء والارض، سدس بالعربي، مذكرات زوج، الغرفه 207، احلام سعيده. كلها مسلسلات ممكن تكون شفت اغلبها بس مش فاكرها، او لازم تركز قوي عشان تعرف هي كانت عامله ايه. انا مش مصدقه نفسي، انا حاسه ان انا بحلم. وحتى مسلسل سفاح الجيزه ناس كتير ما كانتش عارفه تربط بينها وبين الشخصيه اللي بتأديها، بس زعلوا عليها قوي لما ماتت في المسلسل وطلع ميمز وقتها كتير. وتيجي سنه 2025 في رمضان بتقدم مسلسل اخواتي. انا عايزاك تفضلي معايا على التليفون ما تقفليش. وكانت بطله ضمن 4 بطلات وموجوده معاهم في البوستر. بدات مساحه الدور تزيد والناس تاخد بالهم منها انها مش مجرد بنت جميله طالعه، لكن واحده عندها كاريزما وحضور. وده زاد لما عملت السنه دي مسلسل بطل العالم مع عصام عمر، واللي فجاه الناس من اول الاعلان وهم بقوا عاجبهم شكل الاتنين مع بعض. الكيمياء اللي بينهم بقت رهيبه. طبعا في حلقه في القناه قبل كده حكيت ليه عصام عمر الناس بتحبه، هتلاقي اللينك الحلقه موجود، ادخل شوفها وبالمره تاخد لفه في القناه وتشوف مواضيع كتير هتعجبك، وتعمل لايك وشير وسبسكرايب والحاجات الجميله دي. نرجع لجيهان وعصام في مسلسل بطل العالم، اللي من اول الدعايه اللي قبل المسلسل شركه الانتاج محدده تستغل الكاريزما اللي عند الاتنين، وبدأت تلمح بصور وجمل وستوري انهم قابل. ومع كل حلقة في المسلسل الناس بدأت تركز على الكيمياء اللي ما بينهم وحبوهم مع بعض اكتر من فكرة المسلسل نفسه او الشخصيات اللي في المسلسل. ده فتحي عبد الوهاب ومحمد لطفي عاملين ادوار جامدة وما خدوش حقهم في الدعاية زيهم، بس لما تتفرج على المسلسل هتفهم ليه عملوا كده في الدعاية. ولو عايز مراجعة للمسلسل اكتب لي في التعليقات ونفصصه حاجة حاجة. المهم بيطلع ترند وسط عرض المسلسل، اقسم بالله شايفها عادي خالص وما تستاهلش الضجة دي اصلا، والبنت بتاعتي احلى منها بمراحل. وينتشر الترند بسرعه لحد ما نلاقي جيهان نفسها بتكتبه على صفحتها، فطلعت فيها قالت ان جيهان هي اللي ورا الحمله دي او شركه الانتاج عشان تشهر المسلسل. وده ممكن يكون صحيح، خصوصا ان المسلسل فيه حاجات كتير لازم تتدارى عن طريق الترندات في مواضيع تانية. في ناس طلعت قالت لا طبعا جيهان عندها قبول وكاريزما، بس هم الناس اللي غيرانه على عصام عمر هم اللي متضايقين منها، او ممكن نفسانه ممثله تانية. وفي كل الاحوال الترند موجود، وجيهان مش هتكون اول واحده يتعمل عليها ترند مجهول ولا هتكون اخر واحده. والواقع بيقول ان جيهان بتطلع كل يوم سلمه عن اليوم اللي قبله، وممكن جدا تكون بطله مسلسل لوحدها الفتره الجايه. طب ده معناه انها ممثله جامده ورهيبه ولا ظاهره وهتختفي؟ هي ولا ممثله جامده ولا وحشه، هي عندها قبول وكاريزما زي ما قلنا في البدايه. والسر في ده حاجه مهمه قوي، البساطه. جيهان جايه من خلفيه صناعيه، يعني بتشتغل بايديها وما بتتكسفش، ده اداها ثقه وهدوء وكمان خلاها متواضعه. فهتلاقي ردودها دايما ما فيهاش غرور او تناكه بقى اني احسن واحده في الدنيا، لا خالص. وكمان دراستها للرقص المعاصر زمان اداها تحكم حلو في لغه الجسد،
فبتعرف تعبر بوشها وجسمها من غير مجهود او افوره، وده اللي بتحبه شاشه السينما والتلفزيون اكتر من المسرح. ماشي. فانا شايفها مش ظاهره ولا لسه بقت نجمه النجوم، لكن كمان اتوقع ان جيهان ممكن تتفوق على كتير من غيرها واللي سبقوها، مش لجمالها لكن لانها بتعرف تخطط وذكيه، وهتشوف الفرصه المناسبه اللي تخليها ناجحه في مجالها، مش مجرد موجوده ومنتشره وخلاص. وكان نفسي انها تلاقي مخرج زي عاطف الطيب يخرج منها كتير من المواهب اللي مش باينه، بدل التركيز على جمالها وضحكتها. وهي كمان لازم تساعد نفسها وتخرج بره ادوار معينه، ويا ريت ما تستعجلش على دور البطوله دلوقتي وتطلع سلمه سلمه. دلوقتي الدور عليك انت في التعليقات تقول لي تحت ايه اكتر دور حبيته لجيهان الشماشرجي، ومين الممثل اللي نفسك تشوفه بتمثل قدامه في عمل جاي، وايه نوعيه الادوار اللي محتاجه تعملها. استنى رايكم واشوفكم الحلقه الجايه. سلام.